هلو أصدقائي، اليوم نستعرض الحساب مال بيس موبايل ونشوفكم اللواعيب والمدربين اللي عندي. أول شي نشوف المدربين، عندنا الصربي. أنا دائما استخدم هذا المدرب الصربي، يعني نفس طريقة لعبي. وعندنا اللواعيب، أولا المركز نصفيهم. نبدي بيش؟ بالحارس المرمى. حارس المرمى يا طويل العمر عندنا شمايكل ينزل بالتشكيلة. النوب عندنا الدفاع، طبعا الدفاع عندي دفاع قوي كلش، عندي هواي. عندك ايتوم ينزل، وعندي دائما استخدم ساليبة. ساليبة طبعا يعني المدافعين الاقواء، طويل، ناخذ بيه كلات ونستفاد من عنده. النوب نتحول الى الاظهرة، اظهرة او ما ادري كيف يسموهم، جناح وظهير. انا هذا لعبة من هنايا، وعندي انا هواي هنا الواعيب، بس انا استخدم هذا، العب بيه اقوى شي. وعندي لاعب برشلونة، اعتقد الاكثرية عندهم هذا اللاعب، هم لاعب قوي ويستحق ينزل بالتشكيلة، يعني سريع، كلات، شوت قوي عنده، يعني يستحق انه يثبت جدارته بالتشكيلة وما حد يطلعه. الارتكاز عندي دائما فييرا، يعني فييرا اقوى شي عندي، وطبعا هو من اقوى اللاعبين في لعبة بيس موبايل. اكو هذا اللاعب عندك هنا هم زين، يعني مو تقول مو زين فرانك، بس مو مثل فييرا. فييرا انا اقول صح، بس الانهاء عنده ضعيف، مو ضعيف انما فاشل بالانهاء، بس البقية لا سلم لي. ننتقل الى الوسط. الوسط طبعا انا من 2020 او هيجي ثابت على كاكا وجيرارد، يعني متعود على تحركاتهم، على طريقة لعبهم، فمستمر عليهم. هنا عندنا كاكا، وهنا يا الله وين صار؟ ثبتهم كلهم. كوبو ينزل، كوبو أيضا همينه. وعندنا كوبو، اي عندي هذا ينزل بديل. عندنا اختارينا فالفيردي. عندنا هذا البارحة طلع لي لاعب اليونايتد، يعني بدع بالدوري الإنجليزي، فهمين ينزل بالتشكيلة. نتحول إلى ال RMF. نيمار مهم لاعب، نيمار عندي مرات بالوسط، وطبعا لا ما اختار لهم شي ما يفيدوني. هنا كاكا راح نحصله نشوفه، كاكا قبل ينزل بالتشكيلة. طبعا اللعبة كلش كلش حلو، هاي النسخة نادرة. هذا هم بديل. عندنا هازارد، هازارد ينزل عندي بديل، يعني بديل ناجح قوي. فينيسيوس مو هالقد. هاي نحن هذول بدلاء ناجحين. تعال انزل انت من هذا بديل، يعني صح مرات يجامل بس زين. هذا قوي، راس حربة ما بيه المواصفات. وآخرا وليس أخيرا اللي هو الهجوم، ما شاء الله عندي صفقة كاملة. أقوى واحد عندي هو هولاند، هاي النسخة ما تتعوض. توريس بديل، وعندي نزل نيمار قلنا، وإتيكيتي مدري شو اسمه، هو هذا لو غيره. ايه طلع لي ذاك الأسبوع. وبعدين كنا منزلينها ماركوس تورام، لا مو ماركوس تورام، بس أنا أقول لك نطي رجال انهاء بدون تصوير. ترتيب تقييم الإجماعي. طيب النهاية أعتقد كان مبابي عندي بالتشكيلة بس ناسيه. هذا بديل بالوسط، مشكلة عندي وسط ضعيف بس. المهم وين هاي التشكيلة؟ وهذا تعال ذكرته، هذا تقريبا جوكر يلعب في مكان. لا تنسون تحطون لايك واشتراك، ونزل لكم مقطع ثاني بعدين.